بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم مشاهدي النجمة في الصحراء، مرحبتي بكم. ان شاء الله اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ونتمنى من عند الله هذا الفيديو يجبركم بخير وعلى خير وباش ما تمنيتوا. ان شاء الله اليوم غادي نتشارك معكم واحد الوصفة، يعني شي حاجة زوينة. كلشي الناس عارفين، الحمد لله اللهم لك الحمد، كلشي الناس عارفينها. ونبغيكم انا غنجدد لكم، نبغيكم ديروها لوليداتكم في هذا الوقت ديال البرد، او اللي عنده ديك الهشاشه ديال العظام، اللي عنده شي حاجه في صدرو، يعني زوين زوين زوين. شي حاجه راه مذكوره في القران، راه التين والزيتون والطور السينين، راه شي حاجه ماشي شي حاجه يعني زينه. وجبت واحد شويه، جبت رابعه ديال الشريحه، وبغيت نتشاركها معكم ان شاء الله على طريقتي انا باش كنعدلها. عندي هنا رابعه ديال الشريحه، هي غسلتها، هي رابعه ديال الشريحه اللي جبت. عندي هنا الثومه بلا ما تخلعكم هاد الشبكه، غير انا حطيتها حدايا كنهز منها. عندي الزيت البلديه جديده، ها هي القرعه ديالي، ها هي مغسوله ومعقمه، ها هي. ان شاء الله دابا غادي ندوزو للشريحه. بسم الله. غادي نقطعها، غادي ندق هكا تقطاع يكون صغيور، ما غاديش نخليها هكا مسقمه، نخليها نقطعها تقطاع صغير. غتقطع بحال اش غادي نقطعها. راه هي الشريحه راهي زوينه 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 للناس الكبار ولا الدراري الصغار، تبارك الله كيوصوا عليها الطبا، وحاجه مزيانه، يعني حاجه زوينه. الشريحه راه زوينه، غير خلوها بحال دابا وليداتكم مع الصباح عطوهم واحد الشريحه هكا مع داكشي اللي غادي تعطوهم ديال المدرسه. راه زوينه زوينه تبارك الله. ناكل هذه بسم الله. نقلعوا على غير هذا العظيم هذا، غنقطعها كلشي طرفه صغار. انا رجعت لكم كملت التقطاع، ها هو ديال الثومه، النص ها هو هنا في القرعه. غادي نديرو دابا هنا كنخلطوه هنا ان شاء الله. الطريقه راه زوينه وسهله، ويقدروا الدراري الصغار. درت بصله ديال الثومه ورابعه ديال الشريحه. هنا غادي نجيبو الزيت ان شاء الله، غندير واحد القدر ديال الزيت حتى يطيب هذا الخير، وديك الساعه ملي نبغيو نطحنوه نقدروا نزيدوا الزيت. ها غنسد القرعه، عندي واحد الشبيكه هنا ديال السليق، ها هي. دابا نديرها طيب ان شاء الله، ونخليها نقص ليها البوطه ونخليها طيب على خاطرها ان شاء الله. نقص ليها البوطه ونخليها طيب. هي القويميله، هي فايضه، سد عليها ونخليها على نار مهيله. ها هي النار، خليها طيب على خاطرها، وملي نبغي نطحنها ان شاء الله نتلاقى معكم. انا رجعت لكم، شفت القويميله. بسم الله. شوفوا هذا الخير واش طاب.
نحيدو علينا هاد الكاميله. سخونه طابت. هاهي هاش ريحه هاد الثومه تبان لكم طابت. بهاد الطريقه نمشيو نطحنها وسط القرعه نيت. ها هي ندير لها هذا ونطحنها ان شاء الله. شتو نطحنها بهذا باش ما نصدعكم في الفيديو، غير نقاد سميتو تطحن ونتلاقى معكم ان شاء الله. طربيه يعني جاتو الكحه وعمر لي صدرو، هزي من هاد الزويته معلقه صغيره وعطيها لي. الدراري الصغار اللي ما يبغيو ياكلوا لك وشدتو من الكحه قولوا غير هاك سيرو وعطيه ديك المعلقه وغطيه وتشوفي. زعما يعني حاجه مخيره، وصفه زينه تبارك الله وصلى على النبي. نطلبكم من نياتكم كلشي ديروها في ديوركم، ما كتخسر، كتفوت العام ما تخسر. الحاجه فيها الزيت البلديه راه ما كتخسر، يعني حاجه مزيانه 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 وصحيه. وتابعوا مع امكم نجمه، راه عندها الكثير ان شاء الله من الوصفات ومن هذا الشيء ديال الماسكات ديال التجميل. يعني شي حاجه مزيانه مزيانه مزيانه. وانتظروا مني الجديد، غير الوقت وصافي. وما كنجبر اللي يصورني وهادشي كامل عاد نخدم شي حاجه ما كنجبر اللي يصورني. هما دابا اللي عاد نتكلم راه كيجيني التصوير هكا جالسه تصوير ساهل، ندير البورطابل قدامي ونصور. والله يحفظكم ليا وينجيكم ويعطيكم كامله ما تمنيتو. واللي بغي ام نجمه يدير ليها لايك، بارطاجي لها الفيديوهات باش تعم الفايده على الجميع. حنا عارفين كل واحد عنده خيره في داره، ولكن الفايده مزيانه تعم على الجميع. وحنا كلشي كنتعلموا، التعليم راه من المهدي الى اللحد. التعليم حنا كنتعلموا. انا دابا في هذا السن وكنتعلم، واخا شي دري صغير قال لي شي حاجه نتصنت له ونشوف ديك المعلومه الصحيحه ولا لا. يعني مزيان الانسان يتصنت ويتعلم. هذا انا بعدا عندي ما فيها عيب. وكاين بعض الناس اللي جيتي تقول لي دير هذه الحاجه دير هذه الحاجه، يقول لك انا راه عارف. واخا تكون عارف سكت، ما ربنا تكون شي جمله في هذيك المعلومه تنفعك. والله ينجيكم ويحفظكم. واللي اول مره يشوف قناه ام نجمه ودخل القناه وعجبته يتابونا عندي، ومرحبتي بكم كامله باش تطلع القناه ويشوفها الجميع وتعم الفايده على الجميع. يا ربي الله يحفظكم وينجيكم. راكم مفرحيني بتعاليقكم والبارطاج والاشتراك ديالكم عندي، هذا راهو فخر لي. انا كما مكبرين بيا الله يكبر بكم. هذه حاجه انا كنفتخر بها. وليداتي في كل البلاد، في السعوديه، في الجزائر، في تونس، في ليبيا، الحمد لله، في اوروبا. الدريات في اوروبا كيتكلموا معايا في الواتساب، الحمد لله الشكر لله. وكيقول لي امي نجمه اش ندير، امي نجمه اش ندير. كنعيط كنجبر البنات فايضات مسكينات وكنهمدهم. راه من واحد الدريه في السعوديه راه متبعه معايا وتكتب تعليق وتقول اش كاين. الله يحفظكم وينجيكم ويعطيكم ما تمنيتو كاملين. ان شاء الله يلقيني معكم في ساعه الخير ان شاء الله بشي حاجه فيها الاستفاده. الله يحفظكم وينجيكم وتابعوا مع امكم نجمه كاملين.